صاحبه ده بتاع ايه؟ اه ابوك اسود. انا لا سودة. ليه سودة؟ 1000 جنيه. لا ما اخد ايه يا عم؟ ابا عم ابا اخد لحم. امال اللي سحبته ده كله كان ايه؟ ده سكر في رز في سمنه في زيت، امال مين هيدفع لك؟ اه ابوك اسود يا عم، تقدم انت ده. اهم ناس تديها تاخد وتنسى بفلوس يا حبيبي عليك. جبت انت يا عم، خدت ده. ابا جبت بفلوس ناس دي. خدت وانت ده يا عم، انا خدت وانت هنا. يا عم الحاج انا هوديك الجسم. هتتدلع عليا. يا عم انا هوديك الجسم. هتتدلع عليا. طيب الدفتر اهو وانا هوديك الجسم. ابو الدنيا كله سكر وحل على ربنا. كله سكر؟ عليها الطلاق ما اديك. لا اديني. عليها الطلاق ما اديك. ادينا قرص مشبك. قرص مشبكه؟ ان شاء الله ما نقطع الله ونعم الجنيه. الوكيل. طب الله يسهل لك يا عم. الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. لا يا عم البلد وادي البلاد وادي الناس اللي تاخد يا عم الحاج. ولا اجيب منكم منين بضاعة يعني؟